طلاب السادس، تعالوا وياي نرجع بالزمن الى الوراء. نرجع اليوم كنت طفل، يوم كانوا يسألوك شنو هو حلمك تصير من تكبر، كنت تجاوبهم بكل ثقة: حلمي اصير دكتور او محامي او مهندس او غيرها من هاي الاشياء اللي كنت تحلم بيها. وهسه تعالوا وياي نرجع بالزمن الى الحاضر. هسه انت وصلت المرحلة مصيرية وكبرت، راح تفصلك هاي المرحلة بين الحلم والواقع. يمكن تعبت، دربك ما كان مفروش بورد. قوم وحقق حلم الطفل اللي بداخلك، قوم وارفع راس اهلك، وقوم وحقق حلمك، قوم حتى تبني بلدك. صدقني انا قاعد اشوفن بيك مستقبل دكتور يخبل، مستقبل محامي يخبل، مستقبل مهندس يخبل. واريدك ما تنسى حلمك، واريدك تعتبر نفسك محارب عظيم، سيفك هو القلم وخصمك هو الكتاب. بما انه انت محارب عظيم راح تنجح وراح تفرح وراح توصل. انتظروني بالفيديوهات القادمة، لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة. دمتم في امان الله وحفظه.